بسم الآب والابن والروح القدس الأحد آمين. تأمل بسيط مناسب لهذه الليلة. يوم خميس العهد بالليل كان في 3 أحداث بيأكدوا ضعف الطبيعة البشرية جدا. الحدث الأول لما بطرس في فهم خاطئ للغيرة استل سيفه وقطع أذن عبد رئيس الكهنة، فاكر ان دي الغيرة المقدسة اللي بيها بيدافع عن مين؟ عن السيد المسيح. وكأن بيقول المسيح لا، هم هيجي كده يقبضوا عليك واحنا نقف نتفرج، وراك ايه؟ وراك رجالة. فراح ايه؟ قطع عبد. طبعا التصرف خاطئ. السيد المسيح قال له رد سيفك يا بطرس لان الذين يأخذون بالسيف يهلكون. التصرف الثاني لما بطرس أنكر 3 مرات انه لا يعرف المسيح، والانسان يقف كده مذهول. بطرس الرسول العظيم اللي يعني كان مجرد ظله يشفي الامراض ينكر. التصرف الثالث لما 3 من التلاميذ المعتبرين أعمدة في ضعف عجيب للبشرية سابوا السيد المسيح بيصلي وهم ايه؟ ناموا. والسيد المسيح كده يعني بيوبخهم كده بهدوء: أما قدرتم أن تسهروا معي ساعة واحدة؟ الأحداث دي بتأكد حقيقة مهمة جدا بالنسبة لنا، وهي إن الطبيعة البشرية ضعيفة جدا، لأن كثير مننا بيظنوا في بعض الأوقات إنهم فوق السقوط. أنا مش ممكن أبدا أعمل التصرف ده ممكن أنا وإنت نظن إني استحالة إحنا ننكر المسيح. طب خليهم كده يمسكوني ويسألوني عن ديانتي يقطعوا في جتتي ولا أنكرش المسيح. لا، لو النعمة تخلت عن أي إنسان وفاهم نفسه إنه فوق السقوط، لا، ممكن يقع. ممكن الإنسان يقع في أي خطية مهما كانت لو ظنوا إنه فوق السقوط. علشان كده الليلة دي بتأكد لينا ضعف الطبيعة البشرية. كلنا حافظين الآية اللي قالها الكتاب عن الخطية: إنها طرحت كثيرين جرحى وكل قتلاها أقوياء. يعني كانوا فاكرين إنهم أقوياء، كانوا فاكرين إنهم فوق السقوط، كانوا فاكرين إنهم فوق إنهم يعملوا الخطية دي أو التصرف ده. فجاءت تصرفات يوم الخميس بالليل وأثبتت لينا ضعف الطبيعة البشرية جدا. اوعى تفتكر إن في خطية معينة أنا أو أنت مش ممكن أبدا نقع فيها. داود النبي العظيم وقع في الزنا، نوح سكر، إبراهيم كذب. نلاقي خطايا الأنبياء في الكتاب المقدس سجلها لا لكي يفضحهم، لا طبعا، وإنما عشان يأكد على إنهم من نفس طبيعتنا الضعيفة، من نفس طبيعتنا اللي ممكن تقع وتعمل أي خطية في أي وقت. فإذا كون الطبيعة البشرية ضعيفة دي احنا نعتبرها ميزة. ليه؟ أولا تخلينا نحترس باستمرار، تخلينا ناخد حذرنا باستمرار. طالما اني انا عرضة للوقوع والسقوط في اي خطية في اي وقت، يبقى اخد حذري، احترس. عشان كده الرسول بولس بيقول لنا ايه؟ من هو قائم فلينظر ان لا يسقط. يعني يخلي باله، يمشي كده بحرص وحذر شديد جدا جدا، ويستمر في حرصه وحذره لغاية خلع الجسد. من المعلومات الحلوة اللي فيها درس روحي، في طيور اسمها طيور السمان بتيجي مهاجرة من أوروبا إلى أفريقيا في فصل الشتاء. بتبقى البرودة شديدة جدا، والطيور دي مش بتعرف تعيش في البرودة العالية، فبتيجي إلى شواطئ أفريقيا، بتقطع عرض البحر المتوسط كله في نفس واحد، مفيش رست في السكة. عرض البحر المتوسط تقريبا حوالي 2000 كيلو متر، يعني كد المسافة من أسوان لإسكندرية مرتين واكتر، بتقطعها في نفس واحد. شوفوا ازاي
شوط طويل، جهاد، نفس طويل. لما بتلمح الشاطئ اقترب، بتعمل ايه الطيور دي؟ بتقلل من ارتفاعها، وبيبقى التعب والإرهاق أخذ منها كل مأخذ. الصيادين عارفين فيها الطبيعة دي إنها بتكون تعبت جدا وبتخفض من ارتفاعها، فبتكون حركة الصيادين يتعاملوا ازاي؟ إنهم يكونوا مجهزين شباك مرتفع عالية، فبيسهل صيد الطيور الغالية الثمينة دي. الدرس الحلو اللي بتقدمه لنا إن ما أقللش من ارتفاعي، ما أقللش من حذري، طول ما أنا لسه ما وصلتش المينا، طول ما أنا لسه ما خلعتش الجسد، يبقى الإنسان ياخد حذره. الميزة الأولى من كون طبيعتنا البشرية ضعيفة إني نبقى حذرين ومحترسين باستمرار. الميزة الثانية من كون طبيعتنا ضعيفة إن احنا نشفق على الخطاة. لما أشوف حد ساقط، لما أشوف حد واقع في أي خطية، ما أنا من نفس الطبيعة، من نفس المعدن ده، بس النعمة اللي حافظاني وستراني فما سابتنيش، ولو سابتني هعمل أمر من كده. عشان كده الرسول بولس بيقول لنا آية حلوة، بيقول فيها إيه؟ أيها الإخوة، إن سبق أحد فأخذ في زلة فاصلحوا أنتم الروحانيين مثل هذا بروح الوداعة، ناظرا إلى نفسك لئلا تجرب أنت أيضا. اوعى تفتكر إنك لو شفت واحد واجع في خطية كذا يبقى أنت خلاص ياما هنا وياما هناك. لأ، ده أنت تعامل معاه بهدوء ولطف وشفقة ووداعة، لأن ممكن أنت تعمل إيه؟ تعمل زيه. لما يجي كده شاب لخادم أو شابة لخادمة، أو يجي حد الأب كاهن ويقول له أنا وجعت في خطية كذا، ضعفت في عادة كذا، عيني شافت مناظر مش كويسة، اوعى ان الواحد فينا يوبخ ويبكت وينتهر ويطلع في الشاب ده ان خلاص ما منهوش رجع اطلاقا. كلنا في الموازين الى فوق، كلنا في الضعف البشري. يبقى اذا ضعف الطبيعة البشرية يقودنا الى الشفقة والحنو على الضعفاء الساقطين، لان احنا ايضا في الجسد مثلهم. بيحكي لنا تاريخ الكنيسة قصة قديس حلو جدا اسمه القديس يعقوب المجاهد أو يعقوب التائب. القديس ده قصته عجيبة جدا. جاهد سنين طويلة جدا في الرهبنة والوحدة، وعاش ووصل إلى أعلى مراتب القداسة. الشيطان مش ساكت وعاوز يسقطه مهما يعني حاول معاه كتير، لكن برضه مصمم يجيب رجله الأرض. فتزيّ الشيطان أو أخذ شكل إنسانة شابة جميلة كأنها ماشية في الجبل، ودخلت إليه المغارة كأنها محتاجة أكل أو شرب، وقابلها للحظات. بدأت الشيطان يكشر كده عن أنيابه ويكشف عن شخصيته، وبدأت حركات وكلمات الإغراء. فإذ بالقديس يعني يوبخها على فجورها أو إنها جاء عشان تسقطه، ولم يحتمل الشيطان وتبخر. الشيطان يسكت؟ الشيطان خلاص يفقد الأمل في حربه مع إنسان إطلاقا. كل اللي بيعمله الشيطان إيه؟ يغير حيله، يغير الشكل، يغير الطريقة. ما نفعتش الطريقة دي يجيب طريقة إيه؟ غيرها. فكان أحد الأمراء في ذلك الوقت عنده ابنة صرعها روح نجس، وحاول معاها عند كافة الأطباء وفي كل الطرق مفيش. فهنا الشيطان رمى بذرة في فكرة أحد المقربين من هذا الوالي، وقال له يا جناب الوالي، مفيش غير القديس يعقوب اللي في البرية هو اللي يقدر يشفي بنتك من هذا الروح النجس. أخذها وراح له وصلى لها، خرج الروح النجس وفرح الأمير وأخذ بنته بفرح وتهليل وروح. أسبوع والشيطان الروح النجس صرعها مرة تاني، أخذها ورجع بها للقديس يعقوب في الجبل وصلى لها وخرج الروح النجس ورجع. تكرر هذا الأمر المرة الثالثة، وهنا كانت مشورة الشيطان المملوءة خبثا ومكرا، إني خلى والد الصبية يقترح على القديس يعقوب إنها تقيم عنده أسبوع أو أسبوعين زمن، يعني بدافع إني يطمن إن الروح إيه مش هيرجع لها تاني.
فطبعا القديس اعتذر وامتنع في البداية بشدة. مفيش شيء اسمه ان شابة تقيم في جلاية واحدة مع احد المتوحدين. بدأ بقى الشيطان يدي مواعظ في الرحمة. يا أبي ده الكتاب بيقول إن أريد رحمة لا ذبيحة. يا أبي ده أنت كده هتصنع شفقة مع نفس تعبانة، مع نفس تعبها الشيطان. وادوله بقى إيه؟ عظات في عمل الرحمة والشفقة. للأسف الشديد انخدع وقبل في ضعف طبيعته إن هذه الشابة تقيم معه. كانت في الأيام الأولى تصلي معاه، ممكن يقروا الإنجيل، لكن بدأت بعد كده الدالة تتكون شيئا فشيئا. بياكلوا مع بعض، بيحكوا مع بعض. في خلال 10-15 يوم كان سقط معها في الزنا. تخيلوا إن إنسان بعد هذا الجهاد وعشرات السنين في البرية ويسقط في الزنا. أهلها هيجوا بعد كام يوم ياخدوهم مطمنين إن الروح النجس مش هيرجع لها تاني. شفيت بصلاة القديس. فهنا كانت الضربة التالية اللي بعديها بقى، ان الشيطان قال للقديس يعقوب ان هتقدر تواجه اهلها بالتصرف البشع بتاعك، مفيش غير حل واحد عشان تستر على نفسك، انك تقتلها. ولما يجي اهلها تقول لهم ده الروح النجس صرعها وطلعت تهرب جرت في البريه. طبعا هي شابه ما قدرتش انا احصلها، اكيد الوحوش ايه؟ افترستها. وطبعا انت موضع ثقه وهيصدقوك ومحدش ايه؟ هيكذبك. شوفوا الحيل بتاعته، شوفوا الطبيعه البشريه في ضعفها ممكن تعمل ايه. قبل الفكره وفعلا قتلها، وعلى بعد كده امتار حفر ودفنها. ولما جو اهلها قال لهم كده ان روح النجس صرعها وطلعت جريت وما اعرفش عنها حاجه دلوقتي. وفضل هذا الامر يعني غير معروف الى ان هو بدا يتذكر ماضيه اللي هو هدمه بايديه، الجهاد الطويل اللي هو قضى عليه بسقطاته دي. فتاب توبه حلوه، وهو اللي كتب يعني سيرته او رواها لاحد المحبين او التلاميذ، فكتبها لينا بعد نياحته. يا على ضعف الطبيعه البشريه، يا على المستوى اللي ممكن ينزل اليه الانسان لو النعمه تخلت عنه. لكن النقطه المكمله والهامه جدا، هل معنى ان طبيعتنا البشريه ضعيفه ان الواحد يسوق فيها يلخبط براحته؟ إذا كان داود زنى يعني هاجي أنا أحسن من داود، إذا كان إبراهيم كذب هاجي أنا أحسن من إبراهيم، إذا كان نوح سكر يعني أنا أحسن من نوح. وهكذا الإنسان ممكن يظن إن ممكن يستمر الخطية طالما إن الطبيعة البشرية ضعيفة وكل الأبرار دول سقطوا. لا، ده مفهوم خاطئ جدا. وإن كانت طبيعتنا البشرية ضعيفة، لكن نعمة الله العاملة معنا لو اديناها فرصة كفيلة إنها تخلينا في منتهى القوة. عشان كده الرسول بولس بيقول لنا الآية الحلوة دي: أستطيع كل شيء في إيه؟ في المسيح الذي يقويني. يعني إحنا ضعفاء من ذواتنا، لكن أخذنا من المسيح قوة تخلي الضعف بتاعنا ده يعني يقدر يحارب وينتصر ويتغلب على أي سقطات يحاول عدو الخير إنه يسقطه فيها. عشان كده الكتاب بيقول لنا إيه؟ ليقل الضعيف بطل أنا، حينما أنا ضعيف فحينئذ أنا قوي. طول ما الإنسان شاعر بضعفه نعمة الله تحل فيه، قوة الله تعمل معه. لكن إمتى النعمة دي تتخلى عننا؟ لو أنا شعرت إن أنا قوي، لو أنا شعرت إن أنا فوق السقوط. لا، هنا تبقى السقطة الكبيرة الإنسان. لكن أعرف ضعف طبيعة البشرية، أعرف إن أنا ممكن أنكر زي بطرس، أعرف إن أنا ممكن أستل سيف وأقتل وأبقى مجرم وأقطع بالسيف، أعرف إن أنا ممكن أنام وأكسع عن الجهاد زي بطرس ويعقوب ويوحنا. لو عرفت كده وطلبت نعمة ربنا، هتعمل النعمة معي وتسندني وتديني إن أنا أغلب. عشان كده يوحنا الحبيب بيوصي الشباب ويقول لهم إيه؟ أطلب إليكم أيها الأحداث لأنكم أقوياء وقد غلبتم الشرير. فإحنا بالنعمة العاملة فينا لا أقوياء. الشيطان لو نعمة ربنا تخلت عننا أقوى مننا، بس إحنا بنعمة ربنا أقوى منه بما لا يقاس. قديس الأنبا أنطونيوس ليه عظة حلوة رائعة شهيرة
كتبها القديس اثناسيوس في الكتاب اللي كتبه عن القديس انطونيوس عن ضعف الشياطين. اوعى تفتكر ان الشيطان اقوى منك وممكن يجيب رجلك للارض في اي وقت، لا، هو يجيب رجلك لو انت ابعدت النعمه عنك، لكن طول ما انت ماسك في النعمه، طول ما انت متسلح بوسائل الغلبه او وسائط النعمه، متسلح بصلاه، متسلح بانجيل، متسلح باب اعتراف، متسلح بقداس، كل هذه اسلحه في ضعف الطبيعه البشريه تعمل بقوه وتصنع مننا قديسين. فالنهارده ضعفات هؤلاء القديسين، ان كان بطرس ويعقوب ويوحنا، ان كان انكار بطرس، ان كان اي ضعف بشري في التاريخ، يعرفنا ان طبيعتنا ضعيفه بس بالنعمه، بيد ربنا، بوسائط النعمه، بكنيستنا واسرارها، احنا اقوياء، والذي فينا اقوى من الذي علينا. ربنا يدينا ان احنا اذ نعرف اليوم ضعف طبيعتنا نمسك في قوه الله العامله معنا، فلا يقوى علينا الشيطان. لإلهنا كل مجد وكرامه للابد، امين.